بكم من قاعة دستوري جيم والبطل علي احد ابطال قاعة دستوري جيم بالوضع الطبيعي. يا مواليد 2001 طبيعي، double biceps، حلو، خلع امامي، فيه انفخ بعد شوي صدرك لفوق، حلو، ريبوكس جانبي، ورد، double biceps خلفي، ظهر، يلا عندي ايدك من فوق ونزل. لك مستقبل بطولة العراق للشباب ان شاء الله، السنة ما لحقت عليها على السنة الجاية. خلع خلفي، عمرك بعد صغير، حلو، ال triceps اي جهة براحتك، كتفك يجفره، عافية، هاي ال triceps، حلو. راوينا الرجل، الرجل مصيبة ان شاء الله، دبابة الرجل، انت عضلاتك كلها ما تهمل مهم. وما اخذ شو اسمه، شد بعد، ارفع رجلك بعد، شلون ترفعها؟ ايه double biceps، بوزات هم تضبطها، وان شاء الله نتمنى لك التوفيق. تحية للبطل العلاوي من قاعة دستوري جيم، مواليد 2001. اخذ لنا خلع مرعب، راويهم مدفش كبرها، خلع حلو، البوزات تضبطن شوية شوية، تتهيأ للسباق، لان انت فاتح كل شيء تاكل، هرمون تاخذ؟ لا، هرمون طبيعي من الشجرة الخلاط. بالتوفيق يا بطل، اتمنى لك التوفيق.